أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما وجه النبي المنتقى المجمل أعظم من كل منير مكمل وجه النبي المنتقى المجمل أعظم من كل منير مكمل أحمدنا مختار نورنا مولده مساسح الخنازير نفع لخيري مدهه النينا وقاد لي القرآن والفنون نبينا أحمد خادني إلى ربي وربي له ما إله يسر خطي يا رسول الله عليه تسليمات الله سعادتي بلا مياه ثبتت كما بزادني به قد نبتت ملكت خير الخلق خدمة صفات صدور قوم مؤمنين قد صفات ملكت خير الخلق خدمة صفات صدور قوم مؤمنين قد صفات ملكني يا أخرى سمدوا ما يندو لتعرف محمد يسوع جند الله خطي أبدا وأبدا يسوع من لم يحبدا تسليم من قبل لي أخرادي على الذي تسر خرادي عدمت باطلا بخط قد قبل وفر إبليس وأنظر كبل أمدى أحسن الورى المجمل لي خلدت حسنى من المكمل أمدى أحسن الورى المجمل لي خلدت حسنى من المكمل وجب حمد ربي العظيم على اتباع المصطفى الكريم وجب حمد ربي العظيم على اتباع المصطفى الكريم مصليا عليه كل الدهر وآله وصحبه في الجهر الحمد لله على كون الرسول محمد وسيلتي إلى الجليل محمد صلى عليه الجلال وآله وصحبه خير الجال محمد صلى عليه الجلال وآله وصحبه
وصحبه خير رجال محمد صلى عليه ذو الجلال وآله وصحبه خير رجال عسى مقاما لم يكن للخير بل فاز كل فائق بالخير بل فاز كل فائز بخير مقام فوق المقامات العلا صلى عليه من هدى واعتلى مع عبود الكفر والأوزان والسرك والنفاق والعصيان دام اتباعه ودام عقوه فدام خيره ودام سبه أرسله رب الورى للخلق مبصرا ومنذرا بالحق لا تجلدوا النساء حالا ومال مثل النبي المنتقى في الدلال لست أزال أعبد الله الجليل إلى مماتي بسنة الرسول أدخلت نفسي وجميع أهلي في جيب أفضل الورى ذي الفضل أدخلت نفسي وجميع أهلي في جيب أفضل الورى ذي الفضل ربي عليه سلم أفضل السلام بها أفرق الحروب الموبقات سغني إلى الإيمان والإسلام ثم إلى إحسان ذي الأتمان وجه إلي ما يفرق الصواب ولتكفني بجاي كل عتاب جد بصلاة تورث الإجابة لو وللآل وللصحابة جد بصلاة تورث الإجابة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلى النبي رسول جاءنا بهدى مجددا بكتاب جابي فدا إلى النبي رسول جاءنا بهدى مجددا بكتاب جابي فدا إلى النبي رسول جاءنا بهدى مجددا بكتاب جابي فدا أبقى يا بلا بعث ولا كدر من الخديم الذي ينهوه ملتحدا ليالي الأخر والأساد خاجبة مني سلام يديم الأمن والرخداء يا سيدي يا رسول الله يا أملي صلى عليك الذي قصد الذي مردا يا سيدي يا رسول الله يا أملي
صلى عليك الذي خس الذي مردا يا سيدي يا رسول الله يا أملي صلى عليك الذي خس الذي مردا يا منتقى يا إمام المرسلين عليك تسليم من صفى بك الخلدا يا منتقى يا إمام المرسلين عليك تسليم من صفى بك الخلدا صلى عليك بتسليم بلا عدد من لم يكن قد مولودا ولم يلدا صلى وسلم باق لا شريك له عليك بالآل يا من صحصح الفندا صلى وسلم باق لا نفاد له عليك بالآل يا من قرب الرسدا على المدينة مني سرمدا لكم أبقى صلاتي يطيب القلب والجسد على المدينة مني سرمدا لكم أبقى صلاتي يطيب القلب والجسد لا زلتم النار في سوخ وتوسعة يكفيكم الله في دارين من خلدا فزتم بكون ابن عبد الله جاركم وكونكم عوله ولتحمدوا السمدا فزتم بكون ابن عبد الله جاركم وكونكم عوله ولتحمدوا السمدا صلى عليه الذي ينفي العدا أبدا إلى سوى من الدهر ملتحدا تسرر من آياتي خدمة قبلات مني بفضل الذي أتى بي فادا تسرر من آياتي خدمة قبلات مني بفضل الذي أتى بي فادا على إنني أرجو من الواسي الحقيق بجاه المخفانا سر الأخي بالرقيق ألا إنني أرجو من الواسي الحقيق بجاه المخفانا سر الأخي بالرقيق عليه صلاة الله اسمع سلامه لقاء سريع وتيب الهدى رقيق وكوني له عبدا سعيدا مكملا قديما لعبد مقدار للرقيب إلهي بجاه الموس تباسم صالحين ليغفر لي كل تخذني مع رقيق
شورديك بالقرآن والسنة التي لنا أساس المختار ريا فاتح ردخي ورلي الرداء ترا دواما وكفني حني شرك يا قهار رسى رزقي والفتق وخذني إلى داري شلاميلتي بها أناجيك بالآيات والتعل بأفقي إلى عيسري الروح دني بالمنى معا وكن لي دواما بالبسارة والرفق وابلي غروما تنفع النفس والوراح ووسع بزاد وبالفق والعرق أبا النصي الإسلام هوايا ودوة ولسكيا بتي يا خير من يرخي وحبلي دواما مع عسافي الورى معا وأني أساكم فيا معطي الزبق وسخلي مراميعا جلا سماجلا وابلي عزيم الفات والفضل لأقي إلهي خني يوما جواما أخافوه ولجهل مرورا جلا ثم برقي وهب لي نجاة من نصوع وكل ما يقف الورى اجعلني بعد نقي عجب يا إلهي وأني معي بي ولسد بأني توت من فيلة العنف وكن لي دواما يا إلهي ونجني واقع رجائي وفني جالب ربقي أجب دعوتي يا من له الأمر كله وجد لي بتوسيع وبصعد وصدق بجاه النبي المصطفى واكفني به عصابا ولسقر بكل ذي صدق وسلي بتسليم عليه بعليه وأساسي أمل لو الخرب كسرقي وسلي بتسليم عليه بعليه وأساسي أمل لو الخرب كسرقي وهو الذي كونه لليوم فرخني وأنفاد يسار لسك والخمم وهو الذي كونه لليوم فرخني وأنفاد يسار
والزك والخمم يا ليت خوفي فيه ذا اليوم قد علموا بكوني ليئيس عني معلم يا ليت قومي فيه ذا اليوم قد علموا بكوني ليئيس عني معلم قد كان لي وله سكري ومعبدتي لو فادي والجزمان والخلم لو سكري بقرآن نرتله من ساعتي الارتفاع وهو لي ولم وهو الكتاب العزيز من كان خادمه ذاك الحلم والأعمال والسيم وهو الكريم الذي أرجو بخدمته ما فاخ مال سعيد في الخدار أرجو بخدمته كوني هنا وخدا عند المقدم ميس لزعم من كرمه ذل عليه بتاس لي من بمن معه وكان لي وبه لراد من مرم وساخ لي كل ما عوى بلا جلب ذوقا به يستبيح الجود والكرم ما دام ربي ودام المصطفى وسرير وبالبسارات تلا سرور ما دام ربي ودام المصطفى وسرير وبالبسارات تلا سرور ما دام ربي ودام المصطفى وزريم وبالبسارات تلازم ناجيت رب واسعا قد خادني في الجود والإكرام والمنزل ناجيت ربا واسعا قد خادني بالجود والإكرام ما المنزل ناجيت ربا واسعا قد خادني